كده يعني تضر ولا تنفع. وتفرغت للقرآن، باجي بحفظ في الجامع من الساعة 10:15 وقت بدنا الظهر حسب ما أسمع وأروح. ممكن أسمع لطالبين كده زي كده مثلا إيش بسيط، بعدين بروح براجع لليوم الثاني، بعدين بتغدى، بعدين بنام، بعدين بصحى براجعهم كويس، وبصحى الصبح بروح الجامع وهكذا. وفي ظل الهجمة الشرسة على كتاب الله عز وجل ومشاهد يعني حرق المصحف الشريف في السويد وغيرها، يظنون بذلك أنهم سيبعدون الشباب والأطفال عن حفظ كتاب الله عز وجل، وحصل العكس بفضل الله عز وجل. الأعداد والإقبال في ازدياد واضح في جميع أنحاء العالم العربي والإسلامي.